مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم مجددا. كما ارحب بضيوف الحصه اللي شرفونا اليوم بحضورهم، امر مباشره الى فقره الشيخ عجالي حتى ربما لي زاناليز تاعك اللي حتى ربما نفهم مشاهدينا الكرام ماذا يحدث من الجانب التقني داخل المنتخب الوطني. فقره مهمه ربما وينتظرها الجمهور الجزائري بشغف. شيخ، ربما عندك بعض دي زاناليز خاصه بمباراه الوديه بين المنتخب الجزائري والمنتخب التونسي. بكل تواضع، أنا يعني المهم في هذه الفقرة هذه وهو التبادل مع كل المدربين. يعني كرة القدم ماهيش اون سيونس اكزاكت، يقدر يكون مدربين آخرين يعني عندهم رأي مختلف، وهذا سي لو بوت. يعني احنا باش نتعلموا، ولهذا نطلب من الإخوة إذا يشاركونا في التحليل، يعني يشاركونا في التحليل حتى ولو كانت يعني معارضة ولا يعني بكل فرح، لأن معارضة صغيرة لوبوزيسيون. معليش معارضة يعني احنا باش نستفادوا ونفيدوا الناس، يلا حتى يستفيد الجمهور كذلك من الخبرة تاعك شيخ. أنا خيرت 5 حالات يعني في المقابلة. نقدر نمروا للحالة الأولى وهي اسمعني يعطينا الحالة الأولى وهي ce qui a marché en équipe nationale et ce qui aurait dû se reproduire. On a une situation où on a récupéré le ballon à peu près zone médiane. يلا خلينا نفهم المشاهدين أنه رانا نلعب هنا الدقيقة 16 من عمر الشوط الأول. نعم. دونك هنايا نشوفوا الفرصه الاولى للفريق الوطني وين لو بالون اللي باسي سور لو كوتي. on a été efficace, on est passé directement à l'essentiel et donc on a profité de la zone de déséquilibre, on a eu une occasion de but. كما رانا نشوفوا هنايا اللقطه تاع سليماني هذه. للاسف الشديد من بعد هذه اللقطه كان عندنا عده فرص بنفس الطريقه، ولكن الفريق الوطني ما عرفش يعني يستغلها. لو نمر للقطه الثانيه مثلا الاخ اسماعيل. دونك هنا نلاحظوا اخ اسماعيل لو تتوقف شويه دائما في الشوط الاول شيخ. الشوط الاول هنا فوالا اخ اسماعيل لو نشاهدوا هنا on a récupéré le ballon donc zone médiane. لو نحسبوا هنا عدد اللاعبين تاع الخصم 7، معناتها راهم باقيين 3 في حاله المنطقه الدفاعيه للمنتخب في المنطقه الدفاعيه. سافو دير باللي سيت ايكيب اللي اون كريز ديسباس اي دو طون باش نفهموا وين اون اوري بو هنايا اتاكي. دونك هنا لو نمر هنايا كانت من السهوله نمدوا الكره لابراهيمي. كاين 2 زون دو ديزيكيليبر، الاولى ادروات فوالا والدوزيام سليماني à gauche. يعني لو qui fait un appel في la défense à travers 2 passes on aurait pu voilà aller directement créer à le danger l'essentiel. في la défense تاع المنتخب التونسي. Il y a un choix qui a été mauvais. Farouli il a fait le mauvais choix. donc نشوفوا بلي راح من الجهه الاخرى. فوالا الصوره راح من الجهه الاخرى. هذا اللي خلى الفريق الخصم يعاود دونك او ديبار لو ريبلي. دونك او ديبار il y avait une zone de déséquilibre momentanée. علاش مومونتاني؟ مؤقته، لان هذيك لا زون دو ديزيكيليبر elle aurait pu facilement يستغلوها يعني بطريقه احسن. فوالا هنا نشوفوا بلي هذيك لا زون دو ديزيكيليبر momentanée a été tout de suite comblée, c'est-à-dire qu'il y a eu une remédiation par le bloc adverse. هنا نشوفوا بلي 1 2 3 4 5 عندنا 6 لاعبين حتى 9 لاعبين عاودوا. خليني نتوقف هنا فقط. خليني نتوقف هنا ناخذ راي خالد الموشيه بالتحليل تاع شيخنا اليوم. نشوف انه لي 2 بوين فور تاع المنتخب الوطني فغولي وابراهيمي هما يعني بدون اي ما نختلفوش فيها اثنين انه سي الموتور تاع المنتخب الوطني. ولكن في لقطه مثل هذه ربما سي فاغولي كان وراء حتى نقول قتل اللقطه او سيتي بريس ديسيزيف. ايه ça peut arriver. Après c'est un choix كما قال لك سي الخضر بالك c'est des choix qui en un instant لازم نديروا ولا ما نديرهمش. Il a fait le mauvais choix, ça a permis كما نقول الفريق الوطني تاع تونس de se replier et d'une attaque rapide, on est passé quasiment à une attaque placée, mais ça devient plus difficile. Mais c'est vrai qu'il y a eu un mauvais choix parce que l'espace obéit. Il n'a même pas, hop, il a juste à mettre et à suivre l'action. Mais où il a peut-être pensé autre chose, il s'est trompé au خلاص. ربما شيخ حتى نفهم الجمهور الجزائري، اللاعب يخمم خطره واحده، يعني لما تكون عنده كره اللي اوبليجي يخمم خطره واحده. هي اليوم حتى يعني لا بوليتيك تكنيك aujourd'hui déjà universelle.
c'est avoir un joueur intelligent. Avoir un joueur intelligent, c'est la capacité à analyser les situations rapidement et prendre des décisions. لأن كرة القدم واش هي؟ C'est la contrainte espace-temps. معارضة ما بين صراع ما بين سي ان بروبليم دو كونسونطراسيون شيخ. نو انا نظن في اللقطة مثلا خاصة انها مباراة ودية. انا نظن باللي هذه مباراة ودية سي ان بروبليم دو كونسونطراسيون نظن حتى الناخب الوطني تكلم عليها في الصحافة يعني باللي وحنا سكون ايساي دو فير سي ايساي دو مونتري بروفي ماتيريالمون لو ديسكور تاع المدرب تاعنا. خلينا ربما نفكرك في واحد اللقطة شيخ صحيح انه ضيعنا ربما لقطة هجومية كانت تحت ربما نضيف على اثر الهدف الثاني ولكن في مباراة الجزائر الأخيرة في مباراة بليدة لما كان حارس زماموش كان عوض حارس مبولحي سيتي فوت دو براهيمي وين يلا في باس لاتيرال في وسط في لو ميليو دو تيران واللاعب الخصم كان استغلها في كوندويت وين سجل تسديده ان كونترابي تسديده خارج منطقه العمل حتى يعني لي مونر دو جو يقدروا يعني لما يخطئوا يقدروا هي كاين مناطق حساسه وين ما لازمش الفرق يضيعوا الكره وهي سي لا زون ميديان. علاش لا زون ميديان؟ باسكو كونت اون البالون جو دي بيان كونت اون البالون لو بلوك il est en déformation. Et quand on est en déformation, ça veut dire que inconsciemment, on crée des espaces pour l'adversaire. Et c'est les moments. À chaque fois qu'on accélère, à chaque fois que et c'est les moments les plus fébriles pour un bloc. C'est quand on a le ballon parce qu'il y a une déformation. Qu'il y a une tahoul. Cheikh, juste par rapport à Brahimi ou Ferrouli, est-ce que c'est bien de les faire jouer en même temps les deux ou là نقدروا نديروا un choix واحد فيهم يلعب وواحد ما يلعبش؟ انا نظن هاد لي ديشي هادو بارابور لي بال بيردو. انا نظن باللي ما كان اي اشكال اللاعبين بين اثنين يقدروا يلعبوا يتكاملوا يقدروا يلعبوا وبالعكس يقدروا يكونوا يعني ديسيزيف ولكن لازم كيما لقطه كيما هذه لازم يكون منطق في اللعب يعني لا لوجيك دو احترموا المنطق يعني هنا لو كان شفنا سيت اون اكسيون وين اون اوري بو ميتر لو بلوك ادفيرس اون ديفيكولتي. Donc là, il y a le repli. Donc on est passé à une autre. نقدروا نجوزوا الأخ اسماعيل اللقطة رانا نشوفوا vas-y le déplacement تاع voilà وهنا on aurait pu donc c'est une action qui est morte. نات يعني لقطة. تفضل شيخ. الخضر هنا لما فاولي نشوفوه مع الفريق تاعو يؤدي في هذا الدور هذا يؤديه مليح ولكن هنا نستغلوا كما قال المشيا كانت شويه دي كونسونطراسيون تاع لي جوار سي بور سا كو لونترينور ا بارلي سو سو ديشي لا لو كان فاولي يعني كان كونسونطري مليح كان يؤدي كما راك تقول لانه لاعب محترف وموالف يلعب مقابلات كبار. خلينا شيخ نمر الى اللقطه المواليه. اللقطة الموالية وهي لا ترانزيسيون يعني الانتقال من حالة إلى حالة. حنا نشوفوا حنايا بن طالب قام بسكون ابل لا باس فيرتيكال. لا باس هذه elle est très intéressante quand elle est réussie, surtout quand elle est réussie. Il faut faire très attention parce que كيما رانا نشوفوا elle permet d'éliminer plusieurs joueurs. Donc لقطة باسا وحدة elle a éliminé 6 لاعبين. هاد 6 لاعبين حنا كيما رانا نشوفوا لو كان نعاودوا نشوفوا نتفكروا اللقطه تاع سليماني الاولى بنفس الطريقه هنا توجور سور لي كوتي يعني هنا نشوفوا باللي ابراهيمي اللي دار موفي شوا غرار على فغولي الاولى سيتي فغولي هنا ابراهيم هنا لو كان ابراهيمي دار لا باس محرز المدافع كان يروح يزير محرز بما انه يخلي غير 3 مدافعين في المحور سيتادير كون سرا اون ايغاليتي نوميريك اون زون. L'avantage qu'on a, c'est que eux, c'est une équipe qui va courir. Les défenses, ils vont courir vers leur but. C'est-à-dire, Mahrez هنا كان قادر لو كان عطالو البالون كاين منطقة لا زون دو ديزيكيليبر ديغيير دون لو دو دو لا ديفونس. راح يسرح ربما سليماني ويجي فاغولي باغ ديغيير راح يكون ضغط على هنا ابراهيمي هو اللي دار موفي شوا. نعاودوا نشوفوا اللقطة اللي جاية من بعد نديروا اللقطة اللي جاية من بعد فوالا. دونك هذا الشيء اللي خلى لو بلوك ادفيرس يعاود يولي يعني خلينا نوضح للجمهور هنا ابراهيمي عاود ولا على الجهه اليمنى يعني ما لعبش فوالا عاود ولا الجهه اليمنى. نلاحظوا باللي حنايا تجمع الدفاع الخصم فوالا وهنا واش نشاهدوا باللي حنا الفريق تاعنا نعاودوا نولوا للصوره فوالا نبقى في هذه الصوره نشوفوا باللي حنا ولينا في اتاك بلاسي بلوك او افيك ان ابور دون سوبيريوريتي نوميريك دون لو كولوار سو كي في كو رانا 7 لاعبين في منطقه الخصم. حب يقول باللي عندنا 3 فقط راهم في الدفاع. اذا كانت فيه ربما هجمه مرتده نشوفوا باللي لا زون دو ديزيكيليبر محرز عنده موراه مصباح مندي ما عنده حتى واحد موراه. لازم تكون اون كومبونساسيون سكون ابل اون كومبونساسيون سي اكومباني كوتي بالون
لا كوفرتور. دوك هنا ما نشوفوهاش، هنا نشوفوا لا بوزيسيون تاع الحسن مع بن طالب بوزيسيون خطا لانهم يسون سور لا ميم لين. لو كان نخسروا يعني نبحروا الكره نضيعوا الكره راح تكون فيها كونتر اتاك، نولوا حنايا في منطقه حرجه. وهذا الشيء اللي راح نشوفوه في هذه اللقطه. الصوره المؤاتيه هنا نفس الشيء. لو كان هنا مندي كان لازم يدير اون باس فوالا ان سونتر فويون دون الدو دو لا ديفونس هكذا. هنا عاودنا ماندي عاود ولا يعني هنا ماندي عاود ولا. ونشوفوا بلي لا بوزيسيون تاع لي دو 6 راهي هنا سي تري تري امبورطون. هنا كونت اون اتاك بلاسي بلوك او هذه سكون ابل سي لا ترانزيسيون ا لا بيرت. هذه داخله في الذهنيات وفرق كيما البرصا. هذه هي الحاجه اللي تخليهم يعني سي دي زيكيب تري فورت. لقطه كيما هذه لازم ثلاثه والمنطقه اللي ضيعنا فيها الكره لازم يتحولوا من حاله هجوميه الى حاله دفاعيه في هذيك الدقيقه. سي لا ترانزيسيون على بيرت. خلينا نوقفك عند هذه اللقطه شيخ فقط. عندنا لاعب استرجاعي في وسط الميدان. لما تشوف يعني اخطاء مثل هادو خالد ما تشوفهمش لما تكون فوق ارضيه الميدان؟ لا ما تشوفهمش مي بون انت خدمتك دونك سا تو لو سي. كيما لي دو 6 لوي سون انا لعبت 6 دونك كيما بن طالب والحسين اي سون با سبيكتاتور افيك لاكسيون تلعب لازم هما يخمموا ان كاو دو بيرد دو بال لازم يانتيسيبي اكزاكتومون. دونك بون سا جوي سا اريفي سور بالون دو سور بريمي و بريمي بيرد لو بالون. À cet instant-là, c'est soit il récupère tout de suite, soit il dit une faute. Parce que la transition elle va être difficile et on va le voir par la suite. Déjà, la première faute, c'est que Mentaleb ou Hassan, ils sont sur la même ligne. Alors qu'il y en a un qui devrait suivre l'action, un qui est un peu plus en libéraux. Qui assure la récupération. Qui assure la transition. C'est-à-dire où il est déjà prêt, il se prépare déjà à la perte du ballon. Donc, il y a une petite erreur qui a été faite, mais si on suit l'action, après, elle a été compensée par... Shaban Chauffeur Makal Medjani, quand il a défendu d'une manière recul-frein il a permis au bloc algérien de revenir. Au niveau des principes de jeu, il faut empêcher le porteur de prendre de la vitesse. لأن هنا اللاعب تاع تونس راح يحكم الكرة il va prendre de la vitesse, il va créer la supériorité numérique. وهذا اللي راح يحطنا في خطر. La position تاع مجاني مع بن طالب لازم il fallait que مجاني الحسن مع بن طالب il fallait que الحسن il soit en sentinelle باش نكونوا 3-1. لو كونا 3-1 كنا قادرين يعني نوقفوا لاكسيون الهجمه في وسط الميدان. فوالا قبل ما تفضل جلال. لا شيخ كي نشوفوا السيتياسيون هادو ونعرفوا بلي لي تروا ادفيرسير تاعنا اللي في لاكوب دافريك سي دي زيكيب فيزيك وراح يصراو لي ميم سيتياسيون كيما هادو في لاكان. ما راحش نلعبوا كونتر دي زيكيب لاتين امريكا اللاتينيه ولا دونك الاخطاء كيما هادو راح نتفاداهم في لاكان. ان شاء الله هو لازم نتفاداهم لان ما يخفالكمش باللي حسب المعطيات 380 لاعب اللي رايحين يشاركوا في اوروبا في كاس افريقيا يلعبوا في اوروبا. عندك غير لافريك دو سود اللي هذه يعني سمعتها خديت معلومات على سمعتها على مرزقان شعبان في حصه نحيوها بالمناسبه نحيو مرزقان شعبان. دونك 380 جوار يفوليو دونك خاصه في البطوله الانجليزيه شيخ. المنتخب يعني السنغالي قوته انه معظم لاعبيه يلعبوا في البطوله الانجليزيه سي دي جوار كوستو يعني الفيزيك حيكون وخاصه عنده دور كبير. لاعبين كي سون اجور سي لو نيفو كي سون اجور اي كي سون كابابل دو تميتر اون ديفيكولتي سي دي جوار كي سون كابابل داناليزي سور بلاس. يلا شيخ خلينا نمر مباشره الى لقطه الهدف ضد المنتخب التونسي واللي كان على مخالفه نظن المنتخب التونسي كان سجل لنا مخالفه مباشره ومعنا حارس سابق راح يحلل معك اللقطه يعني. انا حبيت برك نعاود نولي برك على المنظومه الدفاعيه. تفضل. الصوره هنا نشاهدوا باللي بون on a été éliminé et heureusement que هنا مجاني هنا il a réussi c'est le recul frein hein c'est recul frein le but c'est quoi c'est de ne pas se faire éliminer parce que هنا on était en crise hein 3 مهاجمين توانسه contre 2 défenseurs sur l'action. Il a assuré là ce qu'on appelle le recul frein c'est-à-dire que هنا il a été très intelligent, ne pas se faire éliminer, rester bien sur les appuis. Et c'est pas jeter, rester bien sur les appuis pour attendre un renfort. يعني انتظار
الاصدقاء باش هاد الخبره يعني يكتسبها اللاعب كي يكون يعني يلعب الجوطون في رجله يكونوا كما وصل له هو في طرابزون سبور ربما اكتسب هذا هو خاصه التدرب جوستومون شيخ سي لونترينمون كما قال لك دوك لا سيتوياسيون هذه l'équipe nationale elle est en crise parce qu'elle perd le ballon la transition elle s'est pas fait rapidement ou Karl l'intelligence de Karl Medjani c'est qu'il a fait en sorte de reculer باش الاخرين يعاودوا en arrière mais il a reculé ça a été intelligent mais il aurait pu faire aussi مش Karl la défense في l'action هذه يقرب على les milieux de terrain تاعو très bien il aurait pu être encore plus près. Les espaces sont donc il aurait يخلص c'est-à-dire que là il a compensé parce que بين الحسن وبن طلب وبين la défense centrale كان فارق كبير ربما خلينا نمر الى النقطه دونك il a compensé انا كي كنت نلعب 6 نشفع على انا كان مجاني ولا رفيق اشاكو نقولوا بيني وبينك لازم كاين 10 متر انا ما نخممش على واش كان راني تقول لي donc il y a eu beaucoup d'espace donc là où il a été intelligent car c'est qu'il a compensé cet espace ربما نطرح لك سؤال مع الشيخ الخضر البعض يظن انه فيغ جوي دو غوشي يعني على فوا الحسن وبن طالب كوسط ميداني استرجاعي كيفاش تشوف النقطه هذه pour moi c'est pas quelque chose de كما نقول de négatif ça va être peut-être qu'il y a un ballon l'orientation تاعهم comme c'est des gauchers ils vont aller plus sur le côté gauche parce que c'est des gauchers حاجه naturelle mais au niveau on va dire placement ou au niveau compensation défensive non ça rentre dans l'intelligence de jeu شيخ انا نظن باللي ما عندها حتى معنى الخطر اللي يكونوا لي دو ستوبر derrière gaucher je suis d'accord mais هنا sur 2-6 gaucher انا ما عندها حتى اشكال كما قال لك هو الخطر هو سي لو بوزيسيونمون تاع لي 2-6 لو كان ما يفهموش الدور تاعهم لي 2-6 عمرهم ما لازم يكونوا سوغ لا ميم دين هذا هو اللي كان في المقابله هذه يعني هو هذا هو اللي كان الاشكال اللي كانت اشكال في كما شفنا هنا كنا شفنا لي 2-6 او ميم طون ايزون اكرازي حب يقول باللي كانوا لو بلاسمون تاعهم مرتفع هذا اللي ما كانش يخلي لهم لو طون باش يورونتيهم رواحهم ولكن لما انسيس يكون غوشي ويكون يعني اون سنتينيل باسكو لا سنتينيل elle sert à quoi la sentinelle سي اللاعب لو نلعب ثلاثه مدافعين كي يطلع واحد ويبقاو ثلاثه عندنا لو 6 اللي يبقى قدام لا ديفونس هذيك سي لا سنتينيل هذاك نستعملوه باش الا حصلنا كوتي دروا نروحوا كوتي غوش ولا كان عنده الوقت يعني il peut s'orienter il a déjà le temps de s'orienter comme il veut هذا لو شيما كنا نشوفوه مع فايدالوزيتش ولكن اليوم رانا نشوفوا لو كلاسيك 4-4-2 مع غوركوف يدل ان اللاعبين الحسن بن طالب ما لعبوش مقابلات بزاف مع بعضهم لهذا كان يعني الفرق هذاك تاع وين باش ندافعوا واحد يكون من اللور الاخر يكون قدام كانوا يروحوا في زوج وكان انا نوافقك في هذا ولكن جلال ربما سي فغي هذه ربما من بعض النقائص هاد اللاعبين ولكن بعض ايجابيات اللاعبين هذو انه ما يضيعوش بزاف كرات يعني لو كونترول في يعني لاباس تاعو تم ما يخليش انه ما عندوش ديسي مي شويه لو بوان نوار شويه سي الحسن اوسي لا 30 ans يعني il est pas aussi jeune que ça نظن انا لي دو 6 لازم يكونوا شويه جون بالك خالد عنده بلوس ديكسبيريونس après 30 ans c'est bel âge كاين طايدير شوف طايدير اللي 30 ans c'est pas vieux là je pense que bon après faut toujours mettre لازم تولي الماتش في l'environnement تاعو ça reste un match amical bien sûr il y a eu des déchets il y a eu des erreurs techniques mais qui m'a galaxé il y a eu beaucoup d'erreurs de concentration je pense que ils vont rectifier ça lors du match contre l'Afrique du Sud وحنا نحمدوا ربي اللي هذا الشيء هذا رانا نشوفوه في مقابله وديه نشوفوها يلا شيخ خلينا نمر الى اللقطه المواليه هنا سي لاكسيون دو بوت لو كوف لقطه الهدف اللي كان عندنا برك لقطه قبل تاع ديفوندر 10 دونك هنا شفنا باللي الفريق كومبارازا لعب احسن كي كان ب 10 فيما يخص المنظومه الدفاعيه كي لعب ب 10 كان في المسافات كانوا ونشوفوا هنا انا شخصيا كنت يعني نتمنى انه يكملوا المباراه ب 10 حتى نشوف ربما اذا كاش نهار في مباراه افريقيا في لاكان يعني خرجنا جوار بروج ونشوفوا كيفاش تكون الرياكسيون تاع اللاعبين نشوفوا هنا باللي مثال هنا خطوط راهم باينين دونك لو برينسيپ دو l'alignement défensif donc réduire les distances entre les lignes
كيفاش يقولوا حتى بالفضيل كان نشوفوا في الصوره كان يوصل وحتى يعني اونتر ليلين وما بين اللاعبين. بصح كواكو شيخ في الماتش هذا شفنا بوكو دو شونجمون في دوزيام طون كانوا لاعبين بزاف فريد دخلوا مي دون ان ماتش اوفيسيال عندك 3 شونجمون ما راحش يكون لي جوار اللي يكونوا في لاكسيون هذيك اللي علاش هذا لو برانسيب نو حنا لو برانسيب اون بارل دو برانسيب هنا نشوف لي دو لين دو 4 كانوا غريب تشوف انه كل واحد راه يقوم بدوره نشوفوا لي دو لين دو 4 ونشوفوا لانتيغي نهار ما يكونش عنده الخصم المساحات اللقطه المواتيه هنا سكون ابل فيرمي لي لين دو باس يعني خطوط لي لين دو باس سي دي بوسيبيليتي بور لادفيرسير دو ميتر دي باس. وهنا نشوفوا الخبره تاع بوقره وهنا نشوفوا ما شفناش كادامورو كيفاش يكون في هذه الوضعيه. نعم. وهنا نشوفوا الخبره تاع بوقره وين نشوف كيفاش يعني يلعب دوره كقائد دفاعي. صحيح. وهذا الشيء هذا لو بوت دو سيت انيماسيون سي دو فير ريكولي لادفيرسير. وهنا نشوفوا باللي في هذه اللقطه الخصم واش راح يدير راح يولي ما لقاش وين يلعب كره عاود ولا للخلف. اسمعي نعطيني لقطه الهدف فقط اللي كانت على اثر مخالفه. نعم لقطه الهدف وهي اللقطه الاخيره. هنا نشوفوا نلاحظوا باللي باش نعلموا الجمهور الرياضي نقولوا باللي تقدر تدخل كحارس سابق الشيخ حاريتي. نعم لا ريسبونسابيلتي دو مور هي لا ريسبونسابيلتي تاع الحارس هو اللي خير اللاعبين والمنطقه اللي حطهم فيها لاعب بلاعب يعني الحارس لاعب وهذا الشيء هذا يتحضر قبل المباراه وفي التدريب. ونشاهدوا باللي لوم دو باز لازم دائما يكون هو الاطول. علاش لوم دو باز يكون هو الاطول؟ لوم دو باز هو اللي راه في مكان الاحسن المنطقه اللي راهي هذاك سي لوم دو باز. لوم دو باز يفا سيرفير ا فيرمي لا لين دو بوت من الجهه الاخرى ومن الجهه اللي منايا لازم لو ديبار دو بالون il soit pas caché pour le gardien. الحارس يشوف الكره لازم يشوف منفذ الكره. وحنا الاشكال اللي صرا انه لوم دو باس سيتي لو بلو بتي هذه الاولى. لا دوزيام لو ديبار دو بالون مبولحي ما شافش لو ديبار دو بالون باسكو كانت هنا كثافه. والثالثه هو او مومون او لو كوفرون تيرا نشوفوا اللاعب دار هو مندي انا ما اظن مندي كان في الجهه ما لازمش يدور. هذه الشيخ انا نظر انه لاعب تونسي خزري ربما سور 7 بيوت مع المنتخب الوطني 6 سور كفر يعني انا نظر انت تقرا المنافس تاعك يعني الشاطئ الاخضر هنا نقول هنا لو مونك دو كونسونطراسيون. لا البعض يقول البعض يقول انه كانوا ليتين غوشي ان درواتي وقف قدام الكره يعني ولكن لما يكون لاعب كما الخزري انا نظن باللي هذا نقول على بالهم باللي سيتي هو اللي ينفذ المخالفه. حتى الحارس في هذه المقابله يعني انا نقول بالك في هذه اللقطه هذه ما خداهاش بالعين الاعتبار كما مولف يلعب في مقابله رسميه. هنا لما تشوف انت هذا الحائط الجدار لما تشوفه انت تقول بلي هذا الحارس يعني ما عندوش خبره. لا ولا احنا ما نقلوش ولكن تشوف هنا اخطاء يعني اخطاء ما فيش عيب انه حتى نتحدث عن الاخطاء يعني هذا خطا فادح للحارس. انا نقول لك خطا فادح لان لما توضع انت اللاعبين اللي اطول في الوسط راح يكون لك مشكل. ثاني خطا اللي ارتكبه ما تشوفش الكره ما تشوفها مباراه البينين في تشاكر كان ارتكب حتى خزري عنده يعني امكانيات وين يوضع الكره بين الاطول في الدفاع ولا الاحسن مباشره. هو كان شاف انه الاحسن هو ما على مندي مش على الاحسن لعبها من الاحسن راهو في انفلوبي فوالا مندي هو اللي تحل لما دار حل لما شاف وين تغرى تكون يعني وضربها يعني بطريقه يعني فنيه لما تسجل 6 سويسات في ركلات حره وهو سي كوم دو بينالتي. وحنا نقولوا ان شاء الله هذا الخطا ما يزيدش يتكررش ان شاء الله. لو كان يتكرر راح تكون يعني صعوبات كبيره. وهو كذلك. شيخ كملنا نظن انه ان شاء الله هذا هو الغرض من المقابلات الوديه باش يكون كل حال ان شاء الله الحمد لله يصراو هذه الاشياء. مد يعني انطباعات جد حسنه لان ما تعودناش نديروا هذه الاحوال ماشي كي راهو قدامي نجام الاولى. هنا نشوفوا الاخطاء تاعنا وان شاء الله نصلحوهم ولكن احنا ماناش نقدوا يعني نقدوا ماشي انتقاد ونقدوا كما نقولوا احنا نقول المشاهدين الكرام انه سي الخضر راح يتواجد معنا طيله كاس افريقيا وحيكون وهذا يكون فائده للجمهور الجزائري ان شاء الله. ان شاء الله اذا مدرب والخضر مدرب وتقني. شيخ نشكرك على التحليلات هذه فقط. عندهم ميم بروفيل عندهم ميم بروفيل نعرفوه ميم غوركيف سي تاكتيسيان يحب بزاف